سلام الكبيدات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال وبصحه جيده. فيديو جديد ونهار جديد. والله البنات كنتوحشكم، غير سمحوا لي وغبرت عليكم هذه شي 4 ايام ولا شي 3 ايام، شي 3 ايام دابا باش ما حطيتش شي فيديو، غير سمحوا لي وصافي. والله لي ظروف. كدير الكبيدو، لاباس عليكم؟ هانين؟ كي دوزتوا العطلة ديالكم؟ كل وحده تخلي لينا اشنو دارت في هذه العطله، يعني سافرت عند شي حد في العائله، لا بقات غير الدار بحالي. كل واحد تقول لنا اشنو دارت. اي والله يصوب للجميع يا ربي. والله المهم قلت غير ما نغبرش عليكم ونعقب لكم بهذا الفيديو الخفيف باش والله كنتوحشكم صراحه. انا ما كرهتش البنات نحط لكم يوميا يوميا، نصور لكم يوميا، نحط لكم صراحة، راكم وليتو عائلتي الثانية والله. ولكن بعض المرات كاين شي ظروف اللي كيكونوا فوق من باش غادي تكوني تصوري ولا شي حاجه، يعني كياخذ منك الوقت، وخصوصا التصوير البنات راه ماشي سهلة. كيتحط لك الفيديو فيه 8 دقائق اولا 12 دقيقة اولا 13 دقيقة، كيبان لك راه بالزربه كيدوز، ولكن الفيديو راه فيه واحد التعب اللي كضربوا على داك الفيديو باش كتصوريه، وعاد كتزيدي انك تخدمي عليه بالمونتاج. صراحة راه التصويت هو راه فيه تماره، وتا هي هذه راها خدمة، راه ماشي راه كتاخذ لك بزاف ديال الوقت. بحال ما كنتش تقدري ديري في 2 السوايع، غتقدري ديري فيه حتى 4 السوايع حتى لما 5 الا كنتي كاع ثقيلة، الا كنتي واحد ثقيلة بحالي. ايوا هادشي اللي كاين. المهم قلت نعقب الكبيدات ديولي ونسول فيهم نعرف الاخبار ديالهم. الحمد لله يا ربي، الله يخليكم ليا. والله يا البنات كنتوحشكم صراحة، كنويل بعض المرات ملي كنعجبكم نحط فيديوهات يوميا، الا ما صورتش شي نهار كنحس بشي حاجة ناقصاني، والله كنحس بشي حاجة ناقصاني. هنا راه دوك ايوا الحمد لله وصافي. هنا راه جمعت اختكم الدار، طرفتها، جمعت واحد الجمعة اللي من هانتوما غادي نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا راني ساليت الشقة، عاد درت معكم الفيديو. صافي انا غنمشيو للمريح حتى هو راه جاي معاه، كل حاجة جمعتها. هانتوما حشكم انا جبت الطواليط. صافي انا حتى الكوزينة حتى هي راه جاية معاها، خاصكم طرفت كل حاجة. المعانات اللي كانوا الاخرين هما اللي غسلتهم وخليتهم تما كاينه صافي، وحيدت المعانات تما كاينه، ما بقى عندي حتى شي حاجة. هاد الطبلة حي صبنت داك الناب ديالها، راه صبنت وباقا ما رجعتوش ليها. ايوا هادشي اللي كاين. هذوك المعانات هما النيت الفوقانيين هذوك باقا ما رجعش ليهم الخاميه ديالهم الفوقانيين كاع، كندير ليهم الخاميه راه باقا ما رجعتهاش ليهم. ايوا صافي غندير لكم واحد الجولة غير خفيفة في الدار وصافي بعد ما جمعتها. صافي هنايا ديك التلفزة حتى هي معلقه هنا، معلقينها هنايا. ايوا هادشي اللي كاين الكبيدات ديالي.